Salam alaikum. La plupart, كانوا des personnes اللي كان عندهم des problèmes au niveau ديال la partie, euh, la moyenne pondérée. Ils n'ont pas compris comment utiliser la formule هذه. Alors, باش نعاود نشرح هذه. Pour essayer de refaire la formule هذه. Je vais vous donner le tableau. Donc غادي نحاولوا نخدموها في هذا الطابلو هذا اللي صغير اللي قدامنا, et on va appliquer la formule هنايا. donc هذا الطابلو هذا بالنسبه هنايا لي نوت و ليفيكتيف. بالنسبه لي نوت و ليفيكتيف راه هما هادو. شنو درت؟ خديت غير هاد بتيت طابلو اللي كي سو فورم باغ سي دو لين ياك, وزدت هنايا واحد لانديس واحد اخر اللي سميتو اي, اللي كي فا ريبريزونتي ليا انا كاز انا زعما انا في انا كولون. باغ اكزومبل هذا سميناه 1, هذا 2, هذا 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. وهاد الرقم ديال هاد لي كولون هادو هنايا عطيتهم اي, سميتهم اي. ماشي عطيتهم سميه وصافي اي, نقدر نسميهم نامبورط كوا. انا سميتهم اي بويسكو هنا في هاد لا فورمول هادي اي il va représenter ليا النمره ديال لا كولون, يعني الرقم ديال لا كولون. الكولون الاول, الثاني, الثالث, الرابع, الخامس, السادس, السابع, الثامن, التاسع, العاشر, ainsi de suite jusqu'à 13. بالنسبه لهاد بي il va jouer le rôle ديال شحال من كولون عندي. بحال دابا هنايا انا في هاد الطابلو شحال عندي من كولون؟ عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. عندي 13 ديال لي كولون. يعني هاد لا somme je vais le faire من i est égal à 1 حتى ل 13. يعني في l'exercice هنايا, يعني في هاد لا فورمول هادي on a utilisé شحال من سميتو شحال من برودوي استعملنا. 13 واحد. ها واحد, ها جوج, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. علاش؟ حيت بي est égal à 13. يعني لي فالور ديال اي يعني الاعداد ديال اي ياخذ الاعداد من واحد حتى البي اللي هو 13 حيت عندي هنايا 13. عندي 13 كولون الاول, الثاني, الثالث, الرابع, الخامس, السادس, السابع. هذاك اي il va jouer le rôle ديال هذا هو. متفقين؟ دابا فهمنا qu'est-ce que ça veut dire هاد لو اي. اي سي لانديس ديال الكولون, يعني هو بحال اللي تنقولوا هو لانديس ديال الكولون. غيقول لي مثلا بحال دابا فاش تكون اي تيغال 1, يعني انا في لا كولون الاولى. الا كانت اي تيغال 1 انا في لا كولون الاولى. سي اي تيغال 2 انا في لا كولون الثانيه. سي اي تيغال 5 انا في لا كولون الخامسه. سي اي تيغال 8 انا في هاد لا كولون هادي, ainsi de suite. سي اي تيغال 10 انا في هاد لا كولون. اي هاد اي représente la colonne. و اي en général مثلا في هاد l'exemple انا اللي عندي اي il va y aller de 1 jusqu'à 13. علاش اي غياخد لي فالور من 1 حتى ل 13؟ pourquoi هاد i il va prendre les valeurs de 1 jusqu'à 13?
لان انا في الطابلو ديالي عندي جوسكا 13. في لا لوسون هنايا خليتها حتى البي. علاش؟ حيت ما عرفتش انايا في لي زيكزارسيس هاد بي شحال هي لا فالور ديالو. يعني ما عرفتش شحال غيكون عندي مثلا هنايا من كولون. الى سي اون فا مثلا سي اون فا فوار مثلا هاد لو طابلو هذا. دونك بي شحال غتكون، شحال هي تكون لا فالور دو بي؟ سي 4. علاش؟ حيت عندي 4 كولون. عندي لا كولون الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه. دونك عندي 4 كولون. فوالا داكشي باش هنايا الا مشيت لهنايا نلقى بلي عندي 4 برودوي. 1 2 3 4. نورمالمون منين كنجيب هاد لي برودوي هادو tout simplement on va multiplier هاد l'effectif par هاد لو نومبر هذا كي اكزيست ايسي. وهنا شفنا باللي فاش يكون عندي دي كلاس دونك هاد ليفيكتيف غادي نضربوه فايش؟ غنضربوه في لو سونتر ديال لا كلاس. يعني جو دوا ديتيرميني لو سونتر بور شاك كلاس. يعني خصني هاد لا كلاس هادي يعني لي طاي اللي ما بين 140 و 145 غنقلب على المركز ديالو لو سونتر ديالو وغنضربو في هاد 4. غندوز لهنا وغندير بلس. دونك لو سونتر ديال هاد الانترفال. دونك لو سونتر ديال هاد الانترفال هو 142,5. دونك شنو غندير؟ غناخد هاد 142,5 et on va le multiplier et l'on va multiplier par 4. من بعد on va passer le 147,5 et l'on va multiplier par 11. علاش؟ حيت هاد 147,5 هي المركز ديال الثاني ديال دوزيام انترفال. الثالث، المجال الثالث عندنا 150 155. دونك المركز ديال الوسط ديالو لو سونتر ديالو هو 152,5. on va le multiplier par l'effectif ديال هذا. هو l'effectif ديال هذا هو 11. دونك يعني غنشد هاد لا فالور et on va le multiplier par 11. دونك هذا لو سونتر ديال هذا on va le multiplier par 4. هادي 147,5 هي المركز ديال هذا غنضربوه في 11. هذا 152,5 غنضربوه في 11 حتى هو. علاش؟ لان هاد 152,5 هو المركز ديال هاد الطابلو هذا وغنضربوه في ليفيكتيف ديالو اللي هو 11. والاخر دونك لو سونتر ديال هاد الانترفال اللي هو 157,5 غنضربوه في 14. on va le multiplier par 14. هاد من بعد هاد لو برودوي، هاد لي برودوي هادو اللي عندنا 142,5 فوا 4 ها هي 142,5 ملتيبلي بار 4. الثانيه اللي عندنا شكون هي؟ 147,5 ملتيبلي بار 11. هاي 11 ملتيبلي بار 147,5. الثالثه 152,5 ملتيبلي بار 11. يعني كناخذ هذاك، كناخذ شنو كندير؟ كناخذ هذا لو سونتر ديال هذا هنا. علاش؟ حيت انا عندي دي كلاس متفقين. دونك السونتر ديال هذا في هذا والسونتر ديال هذا ديال 150 155 السونتر ديالو هو 152,5 ملتيبلي بار 11. هاي بقات لي الاخرانيه عندي 14 في لو سونتر ديال لو ديرني لو ديرني سونتر ديال الانترفال الرابع. هاي دونك 157,5 هو لو سونتر ديال هاد الانترفال.
multiplié par 14. multiplié par 14. فوالا فاش كنجي كنلقى كنجمع يعني هذا الصوم هذا ليفيكتيف مضروب في لو سونتر ليفيكتيف ديال مضروب في السونتر ديال الخانه ديال الكولون الثانيه الكولون الثالثه الكولون الرابعه وتنجمعهم وتنقسموهم على لا الصوم ديال هاد لي نومبر هادو اللي كيكونوا عندي هنايا اللي كيكونوا عندي في ليفيكتيف اللي هو اون جينيرال ليفيكتيف توتال يعني كنجمع هاد الاعداد هادو لتحت هاد الاعداد هادو اللي تيكونوا عندي ديال ليفيكتيف هادو 4 11 14 كنديروهم هنايا نيفو دو دينوميناتور وكنحسب هنايا دونك كنحسب هاد لو كالكول وكنحسب وكنلقى لا موين اون الوغ في حين ان مثلا دونك هنا بويسكو عندي عندي اصناف يعني هنايا عندي اصناف دونك كل صنف كنقلب ليه على لو سونتر ديالو في ليكزامبل الاول هنايا ما عنديش اصناف هنايا ما عنديش اصناف عندي غير لي نوت وعندي ليفيكتيف دونك كيسكون في كنشد هاد الجوج ونضربها في 3 كنجمعها مع 4.5 مضروبه في جوج كنضربها كنزيد عليها 6.5 مضروبه في جوج يعني كنبقى نضرب هذا في هذا وكنجمع هذا في هذا وكنجمع هذا في هذا وكنجمع هذا في هذا وكنجمع داكشي اللي قالت لنا هاد لا فورمول هادي الوغ بوغ سامبليفي هاد لا فورمول غناخدو باغ اكزومبل لا سوم من اي تيكال 0 حتى ل 4 ديال اي سكيفي هاد الرمز هذا اللي بحال 3 كيعني بان خصني ندير لا سوم متفقين دونك غيكون عندي 4 ديال لي تيرم لان غيكون عندي دونك غيكون عندي 4 ديال لي تيرم فوالا دونك يكون عندي الترم الاول ما ناخذش هنا المهم ماشي مشكل ناخذو اي سي اون فا بروندر هنا اي دونك هاد اي il va prendre هاد لي فالور هذا منين غيبدا من زيرو دونك غتكون عندي زيرو بلس العدد الثاني اللي ياخذو اي شكون هو 2 العدد لا العدد الثاني هو 1 حيت من ورا زيرو كاين 1 من وراه 2 3 4 غنحبس حد 4 علاش لاني دونك هاد الرمز هذا كيعني باني خصني ندير لا سوم وهنا اي الون دو 0 جوسكا 4 يعني اي كياخذوا لي فالور من 0 حتى ل 4 يعني مره غنعطيها سميتو مره غنعطيها باغ اكزومبل 0 مره 1 مره 2 مره 3 مره 4 انسي دو سويت حتى ل 4 غنوقف سيبوزون باغ اكزومبل كو عندي دابا هذا الرمز توجور هاد لا سوم من اي égal égal 3 par exemple 3 حتى ل 9 ولكن هنايا عندي 2 i دونك شنو المعنى ديالها المعنى ديالها il va prendre les valeurs 3 4 5 6 7 8 9 ولكن كل وحده on va le multiplier par 2 دونك هذا الرمز كيعني بان عندي دي سوم المهم دي سوم على حساب هادو وشنو غيكون عندي هنايا غتكون عندي 2 multiplié par la première valeur de i هي 3 plus 2 حيت ديما هاد 2 عندي داكوغ ديما جو دوا اجوتي هاد 2 ديما كنضرب 2 في لا فالور ديال i ولا فالور دو i كتغير من 3 حتى ل 9 دونك 2 multiplié par la deuxième valeur de i في الاول عطيناها 3 دابا شنو نزيد عليها 1 هي شحال هي 4 من بعد 2 multiplié par 5 هنا 2 multiplié par 6 من بعد 2 multiplié par 2 multiplié par شحال donc 7 ensuite 2 multiplié par 8 et à la fin on va mettre 2 multiplié par donc on a 2 fois 8 d'abord 2 fois 9
فوالا وكنحصل على هذه. دونك هاد لا فورمول هذه لا سوم من اي تيغال 3 جوسكا 9 ديال 2 فوا اي. دونك يعني كناخذ جوج في اي، و اي كتبقى تغير من 3 حتى ل 9. دونك مره غتاخذ 3، مره 4، مره 5، مره 6. باغ كونطخ هذيك لو 2 كتبقى فيكس. متفقين؟ سي بون. دابا si on va prendre هاد la formule هادي، هاد la formule هادي. دونك شنو تعطينا؟ égal ديجا عندي واحد لا بار دو فراكسيون. دونك on va mettre هذيك لا بار دو فراكسيون هي الاولى. دونك دابا هنايا شكون هي اللي كتغير؟ سي اي. اي هي اللي كتغير. اي منياش كتمشي. دونك حتى هنايا عندي 13. فوالا. دونك شكون اللي كتغير؟ كتغير اي. شنو وكا و اكس ما تغيرش. دونك غتبقى ليا كا، ومره اي غنعطيها واحد، مره جوج، مره ثلاثه، انسي دو سويت. دونك كتعطيني كا 1 بلس لا، حيت عندي كا multiplié par x. Donc k multiplié par x 1 voilà plus. Donc هاد kx غتبقى تتعاود. دونك ديجا قلنا هنايا بان غيكون عندي بزاف ديال لي بلس، يعني غنبقى نجمع. شنو غنبقى نجمع؟ ك فوا اكس. غنبقى نجمع ك فوا اكس. دونك ها هي ك فوا اكس كومبيان دو فوا غتكون عندي من اي اي تيغال 1 حتى ل 13. يعني جو في شونجي هاد لو اي. دونك il me reste alors باش ما يجينيش هادشي طوال بزاف، جو في اريتي هنايا هاد لو 13 باش ما تجينيش كبيره بزاف، باش تبقى باينه لي ليكرون. دونك هاد لو 13 on va le remplacer par exemple seulement par 7. صافي باش نوقف واحد 7. دونك يعني غتكون عندي 1 يعني اي il va prendre les valeurs de 1 2 3 4 5 6 7. دونك 1 هنايا غتكون عندي 2 3 4 non toujours. دونك هنا 1 هنا 2 2 حيت دونك 2 باردون، حيت هاد كا اي اكس اي يعني لا فالور دو كا هي نفسها لا فالور دو اي. داكور. دونك كا 2 فوا اكس 2. يعني شنو اللي كيتغير هنايا في هاد لا فورمول؟ هاد هنا كناخذ ديما كا او اكس وكنزيد عليها كا اكس. كا اكس يعني كتبقى ليا ديما كا اكس بلس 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 كا اكس. شكون اللي كتبقى تغير؟ هي هاد لو اي. هاد لو اي شنو كندير ليها؟ كتمشي من 1 حتى ل 7. متفقين؟ حيت عندي هنايا من اي تيغال 1 حتى ل 7. فوالا. دونك هنايا 2 2 هنا 3 دونك هنا دي 4 دونك 5 دونك هنا 6 7 8
7. فوالا دونك اون فاغيتي غير حد 7 ولا فهمتي 7 راه غتبقى تكمل غير سميتو غتكمل على حساب لو طابلو. فوالا فوالا دونك سي بون. دونك هنا يعني هاد كا اكس كتبقى تغير وبيناتهم كنبقى ندير بلس، يعني هاد كا اكس كتبقى تعاود كا اكس كا اكس كا اكس كا اكس كا اكس كا اكس كا اكس، يعني كا ملتيبلي باغ اكس كا ملتيبلي باغ اكس كتبقى تغير. هذا هو هذا الرمز هذا اللي بحال بلس كيتسمى لا سوم، سيتادير اون فا ميتر لا سوم، يعني هذا كنكتبو و تندير حداه بلس، كنعاود نكتبو كندير حداه بلس. شكون اللي كيتحكم فيه هو هاد لو اي، يعني كيبقى يتعاود 7 المرات. علاش؟ لاني هاد كا اكس غادي ديرها هاد كا اكس اون فا لو فير، يعني غادي جو في لو ميتر وكتبقى تعاود على حساب هاد لا فالور دو اي، و اي كتمشي من 1 حتى ل 7. يعني في الاول خصني نكتب هاد كا اكس pour i est égal à 1, pour i est égal à 2, pour i est égal à 3, pour i est égal à 4, pour i est égal à 5, etc. هنا شنو عندي غير كا اي، دونك اي كتاخذ لي فالور دو 1 jusqu'à 7، دونك غتكون عندي كا 1. دونك ديجا تكون عندي بلس، دونك عندي كا 2 من بعد كا 3 كا 4 كا 5 كا 6 كا 7. فوالا كا 2 كا 3 كا 4 كا 5 كا 6 في الاخر عندي كا 7. فوالا دونك دابا هاد جي ديفلوبي هاد لا فورمول هادي، يعني هاد لا سوم من اي تيغال 1 حتى ل 7 ديال كا اي اكس اي. الا كانت عندي هنا بي، سي اون فا رومبلاسي هنايا بي، هاد 7 on va le remplacer par b par p. Donc qu'est-ce qu'on va faire? On va ajouter k multiplié par x jusqu'à la valeur de p. Donc شكون اللي غيوقف ليا هاد الالغوريثم هذا؟ شكون اللي يوقفوا ليا؟ هو هاد لا فالور دو بي، يعني هاد العمليات هادو شكون اللي غيوقفهم ليا؟ هو بي. متفقين؟ دونك هنا حنا وقفنا بسات، دونك يعني غتبقى تعاود بسات. لو اني هنا كانت عندي 10 غندير 10، فهمتي؟ فوالا تري بيان. دابا اون فا يالي لهاد سميتو لهاد لو طابلو. دونك هنا كان عندي هاد لو طابلو فيه لي نوت. الوغ لي نوت هما اكس هنايا في هاد لا فورمول، و ليفيكتيف ليفيكتيف هو هاد لي نومبر هذا، يعني كل نقطه شحال تعاودات. باغ اكزومبل الا مشيت لهاد لي نومبر هادو اللي عندي في الاول هنايا، هادو الطابلو الاول، نلقى بلي 2 تعاودات شحال من مره. دونك عندي 1 عندي 2 عندي 3 عندي 3 فوا. داكوغ 1 2 3. دونك 2 تعاودات 3 المرات، دونك ليفيكتيف ديال 2 هي 3. Voilà. Donc c'est bon. D'abord, on va continuer. Alors, qu'est-ce que ça veut dire K1? Qu'est-ce que ça veut dire K1? K1 K. شنو هي K؟ K هي l'effectif ياك، و 1 شنو هي هذيك 1 اللي حداها؟ هذيك K، لأن نورمالمون أنا شنو كاين عندي كا إي، يعني بحال اللي تنقول لك l'effectif ديال اي تيغال 1. دونك ليفيكتيف ديال اي تيغال 1 فين هي اي تيغال 1؟ ها هي فين هي ليفيكتيف ديالها؟ هي هادي. دونك ليفيكتيف ديالها هي 3. دونك هنا دونك هنا
هاد ناخذ هاد لا فورمول هادي et je vais remplacer كل حاجه بديالها. دونك قلنا هاد K1 هي ليفيكتيف ديال اي ايتيغال 1. دونك هنا فاش تنقول هنايا K1 يعني ليفيكتيف كاسي ليفيكتيف ديال 1 ها 1 ها ليفيكتيف ديال 1. ليفيكتيف ديال 1 هي 3. دونك هاد K1 je vais le remplacer par 3. Par 3. دابا x1 يعني هي لا نوت ديال i est égal à 1. i est égal à 1 لا نوت ديالها هي 2. دونك هنا تكون عندي 2. من بعد دابا on va passer le K2 x2 يعني غنمشيو ل i2 et on va prendre x ديال 2 وناخدو K ديال 2. دونك هي شنو هي 4.5 multiplié par 2. دونك هنا on va avoir 4,5 multiplié par 2 plus K3 يعني غادي نمشيو pour i est égal à 3. هنا في la leçon ما عنديش i normalement on n'a pas de i mais باش نقول باللي i allant de 1 jusqu'à p وتنعطي i يعني i كيتحكم فيها هاد لي نومبر هادو يعني ها منين كتبدا وها فين كتسالي. دونك ميم سي ما عنديش في الطابلو دونك راه i كنقصد بها يعني i 1 i 2 يعني المهم هنايا راه هي لانديس ديال هذاك ليفيكتيف وديال لا نوت متفقين. دونك سي كوم اون واحد الطابلو واحد اخر يعني هذاك اي لو رول ديال هاد اي هادي شنو هو كتقول لي غير واش زعما الكولون الاول ولا الكولون الثاني ولا الكولون الثالث ولا الكولون الرابع انسي دو سويت. هنا عندي 13 دونك جو في ميتر 13 داكور. المهم كمل فوالا. دونك نرجعوا لداكشي اللي كنت درت في الكور. دونك في الاول خديت 3 فوا 2 و 2 فوا 4 و 2 فوا 4.5 الا مشيت لهنايا غتلقاو نفسه 3 فوا 2 و 4.5 فوا 2 3 فوا 2 و 2 فوا 4.5 3 فوا 2 و 4.5 فوا 2 يعني نفسه داكوغ. من بعد كاسكون فا افوار جوج في 6.5 غنمشيو نشوفو واش عندي جوج واش كا 3 شنو كتساوي لنا كا 3. الوغ كا 3 كا قلنا هي ليفيكتيف دونك كا هي ليفيكتيف ديال سميتو. دونك ليفيكتيف ديال 3 ها هي شنو عندي فيها 2 ها هي 2 ملتيبلي بار 6.5 خصها تكون ديالها 6.5 يعني كنبقى نضرب هذا في هذا ونجمعو مع هذا في هذا وندير بليس هذا في هذا ونضرب هذا في هذا ونضرب هذا في هذا يعني كنبقى نديبلاصا هنايا وكندير بيناتهم كنبقى نديبلاصا هنايا كنضرب اشاك فوا لا نوت فوا ليفيكتيف بلس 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 جوسكا لا فان. متفقين في الاخر شنو غنلقاو هذا الشيء هذا اللي عندنا هنايا هادي 1 فوا 19 هي لا ديرنيير كاز. دونك هي بي ايت ايكال 13 دونك عندي 1 فوا 13 قبل منها غتلقاو 1 فوا 17.5 1 فوا 17.5 قبل منها غتلقاو 3 فوا 16 قبل منها 3 فوا 16 قبل منها 6 فوا 15 6 فوا 15 هاي يعني قبل هاد 6 فوا 13 3 16 فوا 3 كاينه 6 فوا 15 انسي دو سويت حتى غنكملو هادو كاملين وبيناتهم بلس لان هذا هو البلس و كا اي كا اكس وهاد اكس اي المعنى ديالهم كا هو ليفيكتيف اكس هو لا نوت وبيناتهم اون متر دي بلس بيناتهم اون متر دي بلس.
Donc voilà, donc fin de la vidéo, j'ai essayé d'expliquer comment on calcule la moyenne pendant la moyenne, d'accord? Donc merci, merci. Et si vous avez d'autres questions, donc c'est on a des vidéos pour expliquer plus le leçon. D'accord?